لا. واش ما عجبك؟ غادي جا ليا مع يديا، ويلي قالك ما عجبنيش. المهم ياك عايشه بخير معايا؟ بخير الحمد لله. مرتاحه؟ والله جا مزيان. وصافي داكشي اللي وعلى بغيت. جو زوين. دابا ليا الوقت ديال الدار قرب. باقي الحال. باقي الحال، نوض يلا نمشيو. يلا. صهيب، وين اخويا؟ هاني. هاني. مرتاح؟ فين غابر اصاحبي؟ تمارة اخويا. تمارة؟ اه. شنو تمارة؟ قدام اشيري. هكاك خبي عندك هاد البياسه، يلا واخد انا واحد خون. صاحبي خلي عندك داكشي ديالك خويا، خلي بعدش من داكشي كامل. شنو هادشي؟ شنو هو اصاحبي؟ خويا انا راه تزوجت وبغيت نبقى باغي غير حلال، خدام بحلالي. شنو هو حلال؟ اه. انت وليتي كتفرق ما بين الحلال والحرام دابا، نسيتي. خالد خويا ما خدامش لك هادشي. انت خدام لك هادشي. ما خدام لي خويا الحلال. وسير الله يسهل عليك اخويا، سير سير عندك ما يدومش. ودي ودي حلال، راه ما بقيناش عارفين في هاد البلاد الحلال من الحرام. واش الزقزوقه؟ فين صافي؟ ديال كحلوش. ومن بعد لا كان كحلوش. بخير؟ الحمد لله. واش مزيان؟ بخير. اش اخبارك واحد النويطه؟ بحال اش هاد النوطه؟ اش بقيتي بعدا كحلوش ديالك؟ انت غتلقاي راسك في العواكش. الحظيه كي دايرة؟ كيفاش العواكش؟ حظيه؟ انا قلت لك. كيفاش العواكش؟ كيفاش العواكش؟ واخونا راه كيضرب بزيطمات، كيضرب الجلدة. كيفاش كيضرب الجلدة؟ هو بعد من هادشي شحال هذا واش مسطور باغي تدوخ عليا؟ بعد من هادشي؟ قال لك هادشي؟ فاش كان قال هادشي؟ وسيري راه واحد الطوبيسات عطيها الصريخه سيري. اش بقيتي غنولي نجيب لك القفه الباني، نجيبو لك حتى العكاشه بالدرب هانيه. يسرا. اش كذبتي عليا؟ علاش؟ اش كتكذب؟ علاش كذبتي؟ انت باقي خدام في الصراحة، كتسرق في الناس وكتقول لي صافي تبدلت وبقيت كندير حتى شي حاجة. علاش كذاب؟ تقت فيك. كذبت وما تقت فيك انت كذاب. يسرا ما كاين لا سرقه لا والو، واش كتدوخي ولا مالك؟ سكت الكذاب، عمرني بقى نتيق فيك، سالينا هادشي. ويسرا الله يهديك. موسخ كذاب الشفار الاخر. يسرا حيد بعد مني. هاد الهضرة اللي كتقولي راه ما منهاش. حيد يدك. يسرا. حيد يدك، ما دويش معايا الشفار. يسرا ما كاين والو. شنو اللي ما كاينش؟ وريني شي دليل انه ما كاينش هادشي. وانت عطيني دليل بلي انا شتيني كنشفر. كلشي عارفك، كلشي كيقول عليا، كلشي كيقول لي باقي كتشفر. الله يهديك يا يسرا، الله يهديك. شاف امي كذبت امي وشخص فيه هو كنسواش. يسرا انا كنهضر معاك راه ما كاين والو. سكت الكذاب. خويا موسى مريح هنا. خويا برد مع راسك. الله يحفظك خويا خالد، هاني. الله يكبر بك. مزيان اخويا. الساعات ولا الشعاود اخويا فين ناقص؟ اودي غاصه في هاد الدنيا اخويا، لا اله الا الله محمد رسول الله. مالك بان ليا كاعي. خويا مبقاش عليها ما تحط الراس من الاخر. مالك شو؟ لازم عاود لي خوك انا صاحبي. خويا ما عندي ما نخبي لك. صهيب اصاحبي اللي دايرو خويا ودمي وفرداتي. مالو معاك؟ مشيت يا خويا باغي دير لي الدريه ديالي اللي باغيها، هادو في عائلة هادو. هذا صهيب هذا؟ وياه صهيب اخويا. ترى ما تسرطاتش ليا خويا، ما نكذبش عليك، ولكن هذا كاين واحد الكانار غنشرشمهم. صافي يا صاحبي، ما ديروش هادشي على دريه يا صاحبي. نديروش هادشي على دريه، وباغيها اخويا موسى الله يرضي عليك، وفهمني انت وعذرني. الله يهديكم على بعضياتكم اخويا، هادشي اللي نقول لك خويا خالد. واش هادشي اللي عندك ما تقول اخويا؟ والله يهديكم على بعضياتكم اصاحبي. رفعت ديروش هادشي الجلسة، على- الله يعاوننا ويعاون. ما ديروش هادشي على دريه يا صاحبي، راه بعقولكم نشوفوا اصاحبي. على. ايوا. شفار بعد. يسرى الشيء خويا. عزيز، فين عادي؟ صافي عليك، الله يكبر فيك. جابك والله الله لا. تكون نهضر معاك والله. مرحبا خويا. سمعت بانك تفارقتي مع صهيب. Oui اخويا، شي مشاكل. وداك الشيء صافي. علاش بغيت نتلاقى معاك، بغيت نهضر معاك في هذا الموضوع. مرحبا خويا. شوفي، صهيب راه ولد الناس، راه خدام على راسو، وداك الشيء اللي قال لك خالد خدام اخويا راسك شوف. راه ما بقاش كيدير والو. انا نقول لك هادشي، داك الشيء اللي كيقول لك خالد، قال لك خالد راه ما منو والو. كيفاش من ما منو والو. السيد راه ولا خدام على راسو بخير، رجع مع بعضياتكم. انا نقول لك هادشي. شنو نقول لك اخويا، الله لا، هذا يسلمك. ال logique هذا. شوف، والله ما كاين شي حاجة من داكشي اللي تيقول. شكرا اخويا بزاف. داير هادشي اللي شكراً. بغيت نقول لك. لا، هاني، مرحبا. مرحبا. ما كاينش مشكل. فاش هاد ال plan ما فهمتش، الاخر قال لي. يسرى. السلام. السلام. على سلامتك. الله يسلمك. فشيتي؟ مشيت، ما عرفتش اخبار وصافي. عرفتي شي اخبار؟ مم. شنو عرفتي؟ عرفتي داك صاحبك خالد؟ هو اللي كان جا عاود لي على ال plan ديالك، قال لي راه باقي كيشفى جا الطوبيسات. وملي تلاقيت مع موسى صاحبك عاود لي l'affaire كامل، قال لي الدري راه تبدل بصح وراه بغا يشتكيك ولا ليك خالد معاه، وصافي هادشي اللي كاين. خالد داير هادشي. المهم اسمح لي بزاف. ما علينا، انت عارفاني انا خدام وقلت لك راني خدام ووعدتك. علاش ديك النهار اللي كنهضر معاك باش تيقين؟ عملية عينيه صافي. معاك عينيك، هادي الثقة اللي بيناتنا زعما. صافي دابا نسى عليا هادشي. شنو نقول لك؟ ما تبقايش تصنتي لهضرة بنادم. انا لا عطيتك وعد راه ما عمري غادي نخلف. المهم اسمح لي. فين نوضي سيري ردي حوايجك لبلاصتك. يلا. خالد، ما بغيت تشوف هاد خالد هذا. ناس معرسين وانتم اللي جا معاكم يعرسوا الله. درب ديال الحاضيه تابع تابعينا ما لقينا ما نديرو. سي خالد. خويا الصهيب، ناري جا الفرده ديالي اليوم غنخرجوا نقلبوا على راسنا. قلبوا على راسنا. مازال عندك الوجه كتقول لي نقلبوا على راسنا؟ علاش اخويا، اش درت؟ علاش درتي ليا؟ انت خلوتي بيني وبين مراتي كتقول لي اش درتي ليا؟ هادو ديال الرجال هادو. خويا ما عندي ما نخبي عليك، انا ديك الدريه انا كنت باغيها. باغيها؟ عشيرك وخوك اصاحبي، انايا دير معايا هاد الفعيل هذا اصاحبي. خويا هادشي اللي كاين. شو مالك؟ والله ما رجلالي بالله. خويا شنقول لك، من اليوم ضرب علينا مرتي، ما كتعرفني ما كنعرفك. خويا اسمح لي. الله يعاونك. شنو ندير لك؟ راه انا كنت باغيها اخويا، تا زربتي ديتيها ما عندي ما ندير. ابي سير الله يسهل عليك.